التتمه ديال التحضيرات ديال عيد الميلاد كي قلت لكم. دابا بغيت نوجد واحد الكوكيز للوليدات هادي معنا في الدار. عندي هنايا عرفتوا اش كيبان لكم 50 غرام ديال الكوك محمر شويه، عندي 50 غرام ديال النخاله، عندي 50 غرام ديال النبق مطحون، وعندي معلقه كبيره ديال الكاكاو، عندي 150 غرام ديال الزبده تكون بحراره المطبخ، نص كاس عنبه ديال سنيده، وعندي طحين 200 غرام ويقدر يكون قل ولا اكثر على حسب الخليط. هنا واحد 4 المعالق كبار ديال الحليب. وللتزيين عندي راه كتعرفوا الوليدات الصغار كيعجبهم هاد الشوكولا وداكشي، الوغ درت لهم هاد السمارتيس صغير وهاد بيبيت ديال الشوكولا وواحد الخماره ديال الحلوى وحده ديال الفاني. على بركه الله نشوفوا الطريقه. هانتوما هنا درت الزبده مع 150 غرام تاع الزبده مع نص كاس ديال سنيده ومع ديك الفانيليا. صافي نبقاو نعجنوهم نخلطوهم حتى يتجانسوا لينا مزيان. من الاحسن تكون عندكم الزبده دايره تكون زعما مخرجينها بكري. انا ما كانش عندي الوقت ما خرجتهاش بكري، المهم تاخذ لي واحد شويه الوقت دابا، ولكن من الاحسن كي قلت لكم تخرجوها. قد ما خرجتها بكري وكانت رطبه كتكون احسن. صافي نبقاو نخلطو تدخل مع الزبده مع السنيده نمساجو مزيان. عاد نزيدو المكونات الاخرى. هاد ملي تخلط لينا هاد المكونات في هاد المرحله غادي نزيدو دوك 4 المعالق كبار ديال الحليب. واحد صافي نخلطو عاوتاني نخلطو مزيان. وعاد نزيدو الطحين والخماره. كي قلت لكم انا عندي 200 غرام ديال الطحين، ولكن يقدر يكون قل ويقدر يكون كثر على حسب النوعيه ديال الطحين. عاوتاني عينكم ميزانكم في الطحين. نخلطو هكا نخلطو مزيان صافي. وهنا نبداو نزيدو الطحين. هنا راه الطحين مغربل صافي. ونزيدو الخماره صافي. هنا نبداو نجمعو. باش نقول لكم هاد لاكونتي راه ما كتخرجش كونتيتي بزاف، تقريبا كيكونوا شي 16 حبه. حيت انا كنديرهم كبار. عاوتاني نتوما كيما بغيتو الشكل اللي بغيتو ديروا فيه. انا ما كنديرهمش داك الرقيق حيت ما كيجيش هذا قاصح، ماشي كوكيز اللي كيجي قاصح. صافي نبقى نجمع مزيان. نزيدو شويه ديال الطحين خص العجينه تبقى رطبه. صافي هانتوما العجينه ديالنا كي ولات. هانتوما الطحين ديك 200 غرام راه شاط ليا باقي منها، شاط ليا تقريبا واحد 3 المعالق شاط ليا. نسيت ما قلتش لكم في المكونات واحد القبصه ديال الملحه ضروريه. دابا ناخذ هاد لي بيبي ديال الشكلاط وغادي ندخلوهم فيها. صافي دابا غادي نشعلوا الفران على درجه 180. نديروهم في اللاطه ديالنا نخليهم شي 10 دقائق تقريبا في الفران ماكسيموم. كيف قلت لكم راه كيبانوا لكم ما طايبينش، ولكن هما راه طايبين. غير كتخرجوا مع الزبده صافي راه كيتجمعوا باش كيبقاو من الداخل طريين ومن برا كيكونوا مقمشين. اللي غنزيد واحد معلقه اخرى ديال الطحين تبقى كتلصق ليا. ما خصهاش تلصق، خصها تكون طريه بلا ما تكون كتلصق. صافي هي القوام ديالها دابا. وهذا ما غنشعل الفران باش يسخن شويه. صافي على ما نوجد لي كوكيز ديالي.
وهاد الكوكيس راه صحي حتى الوليدات الا كانوا غادي يمشيو للمدرسه، احسن من انكم تعطيهم ديال الزنقه مثل البسكوي. هذا كيكون صحي كيفيدهم في نفس الوقت. صافي ها نتوما كتشوفوا شفتوا العجينه كي كتكون صافي. دابا غادي نجيب لاطه ديالي ونشعل الفران. نتوما هنا كناخذ هذه ديال الكلاص ولا غير بمعلقه اللي عندكم. انا دابا بغيت يكون عندي قياس واحد صافي. كندير لهم بحال هكا نتوما كتشوفوا. كنحطها في اللاطه هانتوما. اللاطه الاولى فيها 12 حبه، يعني تقريبا كنخرج هاد لا كونتيتي كتخرج شي 18 بحال هكاك. وراه كيديروا ماشي كنديرهم صغار، راه شويه كبار. هنا كنبسطهم واحد شويه، شفتوا غير بيديا بحال هكا. كنوريك عليهم هكا كنبسطهم صافي. كنزوقهم كندير لهم شويه ديال لي بيبي ديال الشكلاط عاوتاني. تعرفوا الوليدات راه كيحماقوا على الشكلاط، شي حاجه فيها الشكلاط. وعاد ندير لهم داك السمارتيس. هانتوما هاد الشكل زوقتو بحال هكا. درت فيه اول حرف من سميت ولدي دي. صافي ها هو الشكل النهائي ديالهم ملي طابو. نتوما كتشوفوا قلت لكم ها هي الحرف هادو درتهم بحال هكا. المهم دابا تشوفوني كيفاش غندير لهم كيفاش غنصايبهم نهار لانيفرسير ان شاء الله. دابا غنديرهم في بواطه وسد عليهم صافي. خليهم حتى يبردوا نديرهم شي بواطه. وهنايا دابا غنوجد لا جينواز باش ندير الكيك ديالي. عندي هنايا 150 غرام ديال الفورس، عندي 4 البيضات، 150 غرام ديال سنيده، ومعلقه كبيره ديال الزيت. وسنيده غنقسمها على جوج. نص 75 غرام غنخلطو مع صفرة البيض، و75 غرام غنخلطو مع بيض البيض. وهانتوما غتشوفوا معايا الطريقه. هانتوما هنا عندي 4 صفرة البيض. قسمت البيض على البيض. غادي نزيدها 75 غرام ديال سنيده وديك المعلقه ديال الزيت، وغنطربهم مزيان. وعاد غنطرب بيض البيض حتى هو. ها هو دابا صفرت البيض طلعته مزيان. دابا غادي نطلع بيض البيض ودرت فيه قبيصه ديال الملحه، غنبدا نطلع فيه وغادي نزيد ديك سنيده. ها هو بيض البيض حتى هو موجود. دابا غادي ناخذ داك الطحين ونبدا نخلط. دابا كنزيدو مره فورس مره بيض البيض، وكنبقاو نحركو غير بشويه بحال جوج معالق ديال الفورس. ديما كنحركو من الفوق لتحت باش ما يهبطش لينا البيض. هانتوما الخليط ديال لاجينوز ديالنا دابا موجود. دابا كناخذوا لاطه كنديروا فيها بابي سوبيريزي وكنديروا عليها نسوها بحال هكا. لكم بشويه تديروا على لاطه كامله على حسب لا ديمونسيون اللي عندكم. صافي هي لاجينوز ديالنا. دابا ندخلوها الفرن على درجه 180 درجه، نشعل لها غير من التحت
وما نخليوهاش بزاف في الفران، 11 دقائق حتى 13 دقيقه تقريبا. صافي نخرجوها، نشعلوها شويه من الفوق غير باش تشد اللون صافي ونخرجوها. البنات ها هي الجينواز ديالي دابا وجدات. صافي دابا غادي ناخذها نخليها شويه تبرد ونديرها في اطار ونسقيها، عاد نبدا نصايب في الكلاصاج وفي الطبقه المقرمشه. وانتم معايا في الطبقه المقرمشه. كنصور ساعه لقيت الكاميرا طفات ليا. هنا درت 100 غرام ديال الفوتين مع 100 غرام ديال الشوكولا دايبه في البان مارين، ومع البخاليني انا صيبته في الدار. اللوز كنديرو باش حتى كنديرو في الفران حتى كيتقرمل، ومن بعد كنطحنو كنزيدو السكر وكنطحنو مزيان حتى كيولي هكا بخاليني، ولا تقدروا ديروا املو بحال بحال. صافي نخلطهم وغنديرهم. هذه هي الطبقه المقرمشه اللي غندير فوق لا جينواز وانتم معايا. صافي هي دابا الطبقه درت الجينواز ودرت هذاك الفيوتين داك الطبقه المقرمشه. باغا نصيبوا الموس وانتم معايا. بالنسبه للموس كنحتاجو 200 غرام ديال الشوكولا السوداء من النوعيه الجيده، كنحتاجو 75 غرام ديال السكر سنيده، عندي هنايا جوج صفرة البيض وبيضه كامله، وعندي هنايا 300 مليلتر ديال كريمه سائله، وواحد 2 معالق ديال الماء سخون. دابا نمروا للطريقه. كناخذوا الشوكولا كنديرو في بان مارين حتى كيذوب لينا، وفي نفس الوقت غادي نطلعوا البيض مع السكر سنيده ودوك 2 معالق ديال الماء سخون. في هذا الاثناء ناخذ قلت لكم دوك 2 صفرة البيض مع بيضه كامله، نديروا عليها دوك 2 معالق ولا 75 غرام ديال سنيده، وغنديروا 2 معالق ديال الماء غليان خصو يكون ماء سخون. من الاحسن نديروه فوق السنيده باش ما يطيبش لينا البيض، ونضربو دغيا. نتوما هنايا كنبقاو نضربو البيض حتى يولي بيض ويضاعف في الحجم ديالو. وهنايا كنضيفو داك الشوكولاط. صافي ونضربو بالطراب. صافي دابا غنطربو لا كريم فريش، وهنا كنطربو لا كريم فريش ما كنخليوهاش تتعقد، غير تطلع شويه صافي. صافي هي الكريم ديالنا وجدات، شفتوها راه ماشي عاقده، سايله. كنبداو نزيدو شويه بشويه ونحركو. بسم الله من الفوق لتحت. كي قلت لكم ها هو دابا الموس ديالنا واجد. دابا نخوي فوق الكيك قبل ما يجمد، حيت مع الشوكولاط دغيا كيجمد. كنحاول نقادوها من الفوق باش تجي مقاده. في هذه المرحله كندخلها الكونجيلاتور تبقى فيه شي 4 سوايع، ولا كتخلوها في الثلاجه ليله كامله من احسن. ومن بعد الا بغيتو ديروا الكاناج كديروا الكلاصاج صافي وكتذوقوها كما بغيتو. صافي ها هو الكيك ديالنا. دابا غندخلو الكونجيلاتور قلت لكم، ونغطي بابي سيلوفان ونخليه حتى الغدا ديري الكاناج ديالو.